نهضروا على مواقع التواصل الاجتماعي، هي مواقع كما نقولوا احنا باش تقرب المواطنين لبعضهم، الناس لبعضهم، يعني من بعيد من قريب. مثلا تقرب كما نقولوا même المواطن من السلطه. كاين بزاف حوايج يستغلوهم الناس، يستغلوا مواقع التواصل الاجتماعي هذه باش يقربوها المواطنين. مثلا انا عندي deux pages فيسبوك، عندي page خاصين بيا، واحدة نسترزق منها بيع وشراء في البلاصة في المنطقة اللي راني ساكن فيها. des fois هكذا راني مريح بالموقع هذا تاع التواصل الاجتماعي اني نتواصل مع ناس اخرين، نبيع حوايج، نشري حوايج، الحمد لله. وعندي موقع تاني خاص بالحومه تاعي وراني نسكن. بزاف انشغالات هذه حطيتها انا على مواقع التواصل الاجتماعي، قربتها للاداره، الحمد لله. كاين اللي فيها تعالجت، كاين اللي فيها قيد المعالجه، كاين اللي رانا مازلنا دوك لحد الساعة نتواصلوا معاهم.